ندخلوا نشوفوا بنتنا. بنتنا ايه. Bien sûr. ايه. Bien sûr، في حقكم. إيه، معلوم. سبحان الله، انا نهار جيت قصدتكم حليتوا لي البيبان. معلوم، إيه. ورحبتوا بيا. إيه. و bien. وانا ما قلتش كاع لا لا، ما قلتش كاع لا لا. إيه، ما نجموا ندخلوا. لا، اكيد كيما كي تقولوا ايه. على ماش؟ انا ماشي ايه. الشروط. شروط؟ ايه. واش من الشروط؟ شكون جاي تشوفوا انتوما؟ بنتنا. بنتنا. بكري كانت بنتكم. ايه، ودوك؟ كانت مرتي. إيه، مرتك بصح بنتنا. بصح دوك نهضروا عليها دوك. انا كي كانت بنتكم قلت لكم هذه مرتي. إيه، بصح حنايا تفاهمنا وعطيناها لك. دوك ولات مرتي. إيه، على بالنا. دوك ماشي بنتكم. ايه، بصح واش راك حاب تقول هاد؟ حاب يقول باللي انا كي كانت بنتكم باش رديتها مرتي سقامت لي. هادي c'est normal. يدوك c'est normal récupérer. واش récupérer؟ دراهمي. واش من الدراهم؟ انتوما بعتوا لي المخلوقه، لا لا؟ لا، ما بعنالكش. اه. الصداق تاعها. 50 مليون والذهب. ايه، واش حبيت تديها باطل؟ 50 مليون. حبيت تديها باطل؟ يدي حسبت لك المواسم، عند الصغير عند الكبير، 10 في المولود جو زعما. إيه، معلوم نجيويها. ماشي يديكم فارغين ها. إيه. مولود حب يقول زوج عندكم قصة 6 ملايين في العام، حب يقول la visite تاع اليوم تبدا ب 500,000. اه bien sûr. راك تقصر، والله غير نحبك تقصر والله. تعطوني 500,000 تشوفوا بنتكم هنا 10 دقائق.